السلام عليكم ومرحبا بكم في الدرس الجديد من دورة السيمفوني 4 للمبتدئين. في الدرس السابق كنا شفنا كيفاش افيشي زدنا السي اس اس وزدنا المسائل ديالنا بوتستراب وافيشينا لي زارتيكل ديالنا مقادين. في هذا الجزء هذا غادي ندوزو لا باز دو دوني وغنشوفو كيفاش نتعاملو مع لي باز دو دوني. فالسيمفوني كما دايرين هنايا في الدوكيومونطاسيون ديالهم، فهي ما كتوفرلكش يعني شي كونيكسيون اللي هي مباشرة مع لا يعني مع لا باز دو دوني باش تريكوبيري لي دوني ديالك. كما كيقولوا هنايا هي Symfony doesn't provide a component to work with the database, but it does provide a tight integration with a third-party library called Doctrine. فهي ما كتوفرلكش شي كومبوننت باش تخدم مع لا باز دو دوني، ولكن كتوفرلك واحد المكتبة ولا واحد البيبليوتيك اللي سميتها دوكترين. تقدر تكليكي هنايا وغادي يديك لو ليان ديالهم، واللي هي اللي خصك تانستاليها باش عاد يعني ممكن انك دير لا كونيكسيون مع لا باز دو دوني وتريكوبيري لي دوني. فاول حاجه كما قال لك هنايا first install doctrine support via the ORM باك اللي هي object relational هكذا موديل. الا بقيت عاقل عليها، فانا هادشي ديال التيوريك ما كنعقلش عليه، هي هادي كنعقل object relational model ولا بحال هكذا as well as the maker bundle. المهم هاد maker bundle ما مبينينش، فالاوريم راه معروف، الاوريم هو اللي كيمكنك من انك يعني تكونيكتا مع الباز دوني وتريكوبيري. بالنسبه لهاد ميكر باندل ما مبينينش شنو هو. قالك which will help generate some code، يعني غادي يعاونك باش تجينيري شي كود. شنو هو هاد الكود العلم لله. المهم انا راني ديجا انستاليتهم حيت باش ما نضيعش الوقت، راني درت لي كوموند عندي هنايا وانستاليتهم الاورم باك وهاد الباندل ديف فزتهم عندي. دابا شنو بقى لي نديرو الكونفيغوراسيون لا باز دو دوني. يعني فين غنديرو الكونفيغوراسيون ديال لا باز دو دوني؟ غنمشي لبوان اف فايل. ففي بوان اف فايل فيها فين غادي نزيد الكونيكسيون مع لا باز دو دوني. فكما قلت لك قبيله في الفيديو الاول اللي شفنا قلنا بانه هنايا في الداتابيز يو ار ال، فهنايا فين عندي اليو ار ال ديال لا باز دو دوني، فهنايا في الدي بي يوزر. هاد الدي بي يوزر هادي كتعني هي اليوزر باش كتدخل نتايا البي اش بي ادمين ديالك اللي هو الروت اللي هو الروت اللي كيكون دائما الا كنت ها هو دايرين هنا الروت. الا كنتي انت مبدل داير ادمين ولا داير شي مود باس ولا فدير الادمين، دير السميه مع المود باس اللي داير. فانا ما داير لا ادمين لا مود باس لا حتى حاجه، داير روت. غادي ندير هنا روت. كنتي داير ادمين ولا شي سميه ولا سميتك ولا هادي ديرها. كنتي داير مود باس زيدو هنا، ما كنتيش دايرو خليها خاويه. انا ما دايرش المود باس، انا درت هنا غير جوج ديال لي تيري هنايا، يعني ما داير لا مود باس لا والو. من بعد كنزيد السميه ديال لاباز دو دوني. لاباز دو دوني غادي نسميها بلوغ شين هكذا، حيت ديجا عندي انا دي باز دو دوني اللي سميتهم بلوغ تما باش ما يوقعش كونفلي. دابا حنا زدنا يعني اليو ار ال وعطينا الروت، قلنا اليوتيليزاتور المود باس. ما عندي انا المود باس لا والو. كان عندك المود باس كنتي داير هنايا محمد ولا عبد السلام ولا هادي، حيد هادو ودير الصمدي ولا الجلالي ولا شنو نتا المود باس اللي داير. وما كنتي داير حتى شي مود باس خليها هكدا فيد وسميها انا الروت. هادي السميه ديال لاباز دو دوني. فدابا حنا درنا الكونفيغوراسيون ديالنا. دابا مازال ما زدناش لاباز دو دوني ديالنا. دابا باش نزيد لاباز دو دوني خصني ندير واحد الكوموند اللي غادي نكري بها لاباز دو دوني. فكنجي نعمل هنا عاوتاني كندير بي اش بي بين سلاش كونسول هكذا. ديما هاد سلاش كونسول كنقول دوكترين، حيت دابا عاد غنخدمو بالدوكترين اللي انستالينا. دو بوين داتا بيز هكذا، داتا بيز دو بوين كرييت، يعني كنقولو كريي لي لاباز دو دوني. فغندير اونطري، فقال كرييشن داتا بيز بلوك شين فور كونيكشن نيم الديفولت. نشوفو واش تكريات ولا ما تكرياتش. فغنجي لهنايا ل بي اش بي ماي ادمين
وغادي نشوف انا اكتواليزي كاع، اكتواليزي نشوف شنو غادي يعطيني. فنورمالمون خصها تزاد، فانا ديجا راه عندي هنايا بلوك، خص تكون حداه بلوكشين، فهي بلوكشين هي هادي هي تزادت هنايا. فهادي هي لا باز دو دوني ديالي انا زدتها. دابا نشوف بعدا فين وصلنا في الوقت. دابا نعم اسيدي حنا زدناها، دابا خصنا نزيدو فيها لي طابل ديالنا. باش نزيدو لي طابل خص تكريي واحد الأونتيتي. الأونتيتي هي الموديل. إلا سبقلك خدمتي ب لارافيل ولا بشي فريم ورك واحد اخر كوديغنايتر ولا كيك بي اش بي ولا هادي، فراه ديجا تكون عرفتي شنو هو الموديل. فالموديل هو اللي كيمكنلي من انني نكريي لا باز دو دوني لا طابل في لا باز دو دوني. فغادي ندير هاد الكوموند هادي باش نكريي اول موديل ديالي. كندير ميك اونتيتي، وهاد الأونتيتي هادي غادي ندير اونطري. هاد الكونتيتي نعم اسيدي، هاد الأونتيتي غادي نعطيوها واحد السمية، فحنا غادي نسميوها دابا بوست وغندير اونطري. دابا التكريات، فانا ما غادي هنايا غادي يعطيك فهمتي، الا عطاك هاد نيو بروبرتي غير باش تزيد لي بروبريتي اللي غادي يكونوا فيها. فانا ما غادي نزيد لا بروبريتي لا والو، دابا دير غير اونطري. الا درتي اونطري غيقولك ساكسيس، راه هاد التكريات. فاش غادي التكرية غادي نجيو نعم اسيدي الأونتيتي هنا، غنلقى البوست هنايا التكرية. ها هو هنا التكرية، هو هذا فيه كلشي. الإيدي هذا الأورم كما قلنا هي Object Relational Model. هنا المهم هنايا هو هذا، فهنايا هادو هما لي كولون لي شون اللي غيمشيو لا طابل اللي هي بوست. فعندي لو شون الاول اللي هو لو شون ايدي، هو عطيك هنايا التيب ديالو اللي هو كولون يعني الشون، يعني كولون، والتيب ديالو اللي هو انتيجر يعني غيكون انتيجر التيب ديالو. وعندي ايضا كل اونتيتي كتكون مرتبطه بواحد ريبوزيتوري كيف قلنا من قبل، اللي هنايا كيكون في الاب ريبوزيتوري وبوست ريبوزيتوري. فإلا جيت لهنايا غادي نلقى الريبوزيتوري تزاد في هاد الدوسيي ريبوزيتوري. فشنو هو الريبوزيتوري؟ هي فقط واحد الكلاس كيكونوا فيها مجموعه ديال لي فونكسيون اللي كيمكنوك من انك تريكوبيري لي دوني من لاباز دوني ديالك. فهانت عندي هنايا الميثود بوست، عندي هنا فايند اللي كتمكنني نريكوبيري واحد البوست بالايد ديالو. عندي فايند وان باي، نقدر نجبر شي بوست بشي حاجه بشي كريتير كنزيدو هنا. عندي فايند اول كنريكوبيري كلش. عندي فايند باي كنلقى عاوتاني شي بوست بالسميه ديالو ولا بالتايتل ولا المهم هادشي غادي نشوفوه من بعد. فهذا ضروري خليه هنا. فعندك فشي تسوبريميه، الا سوبريميتي راه غيعطيك ايرور. علاش غيعطيك ايرور؟ حيت هنايا بوست راه مرتبط به. هنا هي فين مذكوره بانه راه مرتبط بالبوست ريبوزيتوري، حيت تقدر تشوفو هنايا تقول هذا ما كيدير والو، فهو فعلا هنا راه غير محطوط ولكني غنحتاجوه حيت هو راه مرتبط به هنايا. تقول هذا ما كيدير والو، هذا الفيشي نسوبريميه. الا سوبريميتي غيعطيك ايرور. فغادي نتوقف هنا ونتلاقاو في الجزء القادم فين غادي نزيدو لي الشون ديالنا.